الكيك. غادي نديرو اليوم الكوتي انا ووليداتي. جيت نصاوب لكم واحد الكيك ساهل وسريع وفي نفس الوقت عنده واحد المذاق زوين. هو الكيك ديال الشوكولات. مقادير موجوده في اي وقت بغيتي تصاوبيها، ولكن من الاهم انها كتجي زوينه وفيها واحد الهشاشه زوينه وفيها واحد المذاق ما بين النسكافيه والقهوه. ان شاء الله نتمنى انكم تجربوها. ونبداو بسم الله. هنا عندي 4 البيضات، وعندي 3 الخمارات وواحد فاني. عندي هنايا زلافه ديال الدقيق ومعلقه كبيره ديال الشوكولات، كاس وربع ديال السنيده ومعلقه ديال الزبده، كاس ديال الزيت. هنا في الاخير حتى كنضربوا مزيان المقادير. هذا كاس ديال الحليب فايض ومعه شويه ديال النسكافيه. هذا نخليوه حتى الاخر حيت كيكون شويه دافي، تنستعملوه هو الاخر باش ما غاديش يبرز لنا الخليط ديالنا. دابا نبداو بسم الله. ناخذ هنايا السنيده والبيض والزبده، هما اللي غادي نضربهم مزيان بالضراب. ملي غادي نضربهم بالضراب مزيان على الاقل شي 10 دقائق ولا هكايا شي 9 دقائق. غادي نضربهم مزيان حتى يذوب ليا مزيان السنيده والزبده والبيض. ومن بعد غادي ندوز نقول لكم باقي المراحل. هنا كما قلت لكم راه هنا عندنا 4 البيضات. الا كانوا كبار غديروا غير 3، هادو صغيورين درت انايا 4. ونبداو بسم الله. انا غادي نبقى نضرب فيهم، وملي نضربها مزيان غادي نرجع لكم. دابا ملي ضربتها مزيان بحال ما هكايا، حيت هي قد ما سواء كان عندكم الضراب اليدوي ولا الضراب العادي ديال اليد، خاصك تضرب باش تجينا مهويه وخفيفه. نزيد الزيت شويه. دابا غادي نبدا ان شاء الله ندير في الدقيق. انا كما قلت لكم عندي زلافه ديال الدقيق ومعلقه ديال الشوكولاته غبره. المراحل غادي نديرها غير بشويه بشويه. نجيب واحد الخماره وهذا الكويس ديال الحليب اللي مذوبه فيه شويه ديال النسكافيه حتى هو غادي ندخلو الوقت اللي كنكون كندير في العجينه. دابا غادي نضرب غير بشويه. هكا غادي دابا غادي نبدل هاد فين كنخلط ونجيب شي اناء واسع ونرجع لكم. دابا ملي بدلت الاناء ديالي انا غادي ندير دابا الفاني. ونزيد هذا اللي باقي عندي ديال الحليب والنسكافيه، نزيد مع الدقيق. دابا غنكمل ثاني. باقي عندي الخميره حيت درت غير وحده النوبه الاولى.
ديال الخميرات. كما قلت لكم هنا درت 3 ونزيد هاد الثالثه. من الاحسن ان الخميره حتى هي تغربل باش ما يبقاوش هذاك الكريات ديالهم، هي ولا الشكلاط ولا الدقيق. دابا غنكمل الطريق ديالي. نجمع هاد الحواشي. هاد الكيكه راه كتجي هكا ملي تتضرب مزيان بالخلاط كتجي خفيفه وشيشه. نكملها ثاني في الطريب. دابا ان شاء الله غادي نديرها في القالب اللي غنديرها فيه. حيد هذا هذا هو القالب اللي خديت، غلفته بالزبده ودرت ليه الكاغط ومن الجناب رشيته بالدقيق وبالزبده وشويه الشوكولاط كحل، ونهز بحال ديما الطاوه الفوق ونصب فيها الخليط ديالي هكا. الفران عندي شاعل، دابا غادي نقص عليه ونديرها الفوق. نبغى شي شويه باش يجينا مقاده. ونرجع لكم ان شاء الله راه شويه غادي باش نصاوب لكم لاصوص ديالها باش غادي نسقيوها ان شاء الله. دابا ها الكيكه ديالي طابت، دابا نحيد ليها الكاغط اللي درت ليها هكا. هي مازال سخونه. غنجي هنا وهنا درتها واحد الشبكه اللي كتبان لكم هنايا، ها هي مهزوزه هنا على الطبسيل. انا غادي نسقيها بشويه ديال الحليب فيه نسكافيه بارد، وحيت هي سخونه خاصو ضروري يكون بارد من هنا من الجناب ومن الوسط هكا. كنفزقها باش كتشرب ليا هكا مزيان. سقيها مزيان. ودابا انا غادي نخليها هنايا وغادي ندير الصوص الكراميل. راه دخلتو للقناه غادي تلقاو الشين ديالي، غادي تلقاوه ان شاء الله. مازال ان شاء الله غادي تلقاو صوص كراميل وصوص ديال الفراوله تا هو هذا هو باش غنسقيه هنا ديالي هكا. هاد الكيكه راه كتجي رائعه وكتجي مناسبات عيد الميلاد ولا شي ضيافه عزاز، علاش لا وليداتي هكا. كندهنها هكا مزيان. وهاد صوص كراميل راه غير مكونات بسيطه وعندنا في الدار هكا. كندوز عليها من الجناب حتى هنايا هكا. هنا درتها عاليه في هاد الشبكه باش كنخدم على راحتي. ندور جهه اخرى
كامل من الجناب، كندور عليها كامله حتى كنفينيها. إذا ان شاء الله تبرد في الثلاجه، تتبرد تجي رائعه هكا. شوفوها كتجي حتى هذيك اللمعه فيها في الصوص هكا، كتجي واحد اللمعه زوينه. دابا نجيو للتزيين. انا غندير لها تزيين على حساب الموجود عندي، وانتم ليكم الاختيار هكا. حساب الموجود، لما كانش يمكن تخليوها غير بهذا الصوص هكا، راه حتى هي كتعطي واحد المنظر زوين ورائع. انا بعدا تنعجبني هكا التزيين ديال لي كيك ولا بحال ما هكا الحلويات ديال عيد الميلاد اللي موجود عندي، وبالاخص هادشي ديال الديسير تيعجبني. ايوا بقى لينا هنا غير هاد الدوره هكا، وغادي نكملها دابا ان شاء الله. غادي نديرها في الطبق ديال التقديم ونرجع لكم. هذا هو الشكل النهائي ديال هاد الحلوى اللي عندنا ديال الشوكولاته غبره والقهوه ومزينه بالبنان. انا نقطع لكم واحد الطريف، كتجي هشيشه ورطبه تبارك الله. نتمنى انكم تجربوها لوليداتكم، علاش لا. هذه هي دابا راها باقا سخونه، شفتوا تبارك الله كي كتجي رائعه رائعه وهشيشه من الداخل رطبه. انا نخليها لكم هكا باش تشوفوها، ونتمنى انكم تجربوها. وما تنساوش تدخلوا للشين ديالي وديروا لايك، وغتلقاو ان شاء الله اي جديد، وبصحتكم وراحتكم.